صراحة الله الحباب، غير باش ما نكذبوش على ريوسنا، ما يبقاش شي واحد غيبدا يدرق لكم الشمس بالغربال، حتى شي واحد ما يدرق لكم الشمس بالغربال. راه ما عمركم تقارنوا المغرب بالدول الاوروبيه، راه تما حاجة وعندنا هنا في البلاد ديالنا حاجة. راه ما كاين ما احسن من اوروبا. نجيكم نيشان الدراري، سواء جيتي في داكشي التطبيب، داكشي ديال الصحه، في التعليم، في اي حاجه، في الخدمه، اي حاجة، هما سابقيننا وما زايدين علينا. ما بقاش نكذبوا على ريوسنا صاحبنا نقولوا المغرب، عرفنا بلاد المغرب، ولكن خاصنا حاجة واحده، شنو هي؟ الرجل المناسب في المكان المناسب. اما الدول الاوروبية ما عمركم تقارنوهم بالمغرب، لحقاش تما شي حاجة وهنا شي حاجة واحدة اخرى. هادشي اللي كاين الحباب. ولا جينا نسولو الشباب المغربي، خويا تجلس في المغرب تخدم ولا تمشي لاوروبا؟ يقول كنمشي لاوروبا. علاش؟ حيت تما كاين شي حاجة ما كايناش عندنا هنا في بلادنا، وراكم عارفين شنو هي هاد الحاجة. dédicace spéciale لكم الحباب.